it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. أنا كمواطن عربي بخاف أحكي كل شي بقلبي، بخاف أحكي عن ضعف الحكام وخيانتهم ونفاقهم. لا تضحكوا علي لما أعمل هاشتاج للقدس أو فلسطين، ما تضحكوا علي لما أتمنى أطلع مسيرة أو مظاهرة، وما تضحكوا علي لما كرامتي تتحرك وتحكي لي أعمل إشي، وما تضحكوا علي لما ما أقدر أعمل إشي. أول ما طلع ترامب حكى في خطابه رح يقعدنا على خازوق، فقعد عليه العرب لحالهم. بعدها قال رح أمنع دخول المسلمين أمريكا ورح أحلبكم وتدفعوا، فحلب العرب حالهم واعطوه 500 مليار. واليوم يعلن إنه القدس العربية عاصمة الاحتلال الإسرائيلي. فهل حلب ترامب العرب من عروبتهم؟ خلينا ننكس إعلام دولنا العربية حدادا على كرامتنا وعروبتنا. يمكن لو كانت اسم القدس إيفانكا كان رجعت فلسطين قضيتهم الأولى، أو لو إيران هي اللي محتل القدس كان شفنا الشيوخ والأمراء والرؤساء كلهم متحرك. مو لأنهم شايفين إيران أخطر من إسرائيل، لا، لأنه أمريكا هي اللي بتعمل منهم إزلام وبتوجه مدافعهم، واليوم مدافعهم متوجهة على مؤخراتنا وعلى ظاهرنا يلي تعب سنين وهو بحاول يرفع حاله ليعيش بكرامة، وبالمقابل عم ننهان واغلبنا عم يطمح ويحلم ووطننا عم يضيق على احلامنا. فبنصف في طوابير البطالة وبصير حلم كل واحد فينا يترك بلده ليحقق حلمه في بلد غير بلده. بنتغرب وبنتمرمط وبنتشعتل في بلد ثاني، بنستنى ما يسمى الجنسية وبننسى بلدنا ولغتنا وحقنا. ترامب قال 20 رئيس مرق على أمريكا وما حدا تجرأ يعترف بالقدس ويهديها لإسرائيل، بس هو تجرأ واعترف بعد تصويت من مجلس الشيوخ الأمريكي، بالوقت يلي فيه الشيوخ العرب قاعدين يصوتوا بالجهاد في سوريا واليمن والعراق وليبيا، ولا ابن أمه قدر يحكي عن الجهاد في فلسطين. حتى أنا خايف أحكي اللي بقلبي، وطول عمري بحكي بفيديوهاتي حبسنا الليلة، بس هالليلة مش فارق معي أبدا. يلي عنده نخوة بالعالم رح يرفض الظلم، رح يقطع أي علاقة مع الكيان، رح يرفض الخوف من احتلال عم يرضعنا الخوف، رح يرفض السلام مع احتلال ما بيعرف السلام، رح يرفض يتخبى بالعتمة من احتلال عم يغتصبنا بالنهار. نحن العرب أكثر شعوب الأرض بنحكي عن الوحدة وكلياتنا مشتتين قريبين من بعض فقط على ما يسمى الخريطة، ويا ريت هالخريطة نحن اللي عاملينها، وطول عمرنا غرقانين في نزاعات طائفية ومذهبية وعنصرية وكراهية وعنف متأصل في ثقافتنا حتى النخاع. ترامب عشان يفوز بانتخابات قادمة نجح في تحقيق أهدافه في الوطن العربي بسبب تخلينا عن شرفنا، لكنه ما قدر يبني جدار بين أمريكا والمكسيك لأنه في ناس شريفة عم بتحاربه هناك، ولأنه نجح في بلده بسبب العنصريين. أنا آسف غلطت سميتها بلدك ونسيت إنكم احتلتوها من سكانها الأصليين في تاريخ سابق وغيرتوا التاريخ، مثل ما في احتلال شبيه عم يحتلنا بهذا التاريخ وعم يدمر كل تاريخ. رحمة الله على عروبتنا، البقية في حياتكم ما إلنا غير رب العالمين، وشكرا.